Bonjour chers élèves, aujourd'hui vous avez la planification stratégique. Ok, donc اليوم غادي نخدمو ان شاء الله على planification stratégique يعني في الدرس ديال استراتيجية كرواسونس ديجا كنخدمو معاكم في الجروب وكنخدمو يعني بارتي بارتي لحقاش هاد الدرس طويل شوية. دونك la planification stratégique, c'est la planification stratégique, l'élaboration, le développement et la mise en marche de plusieurs actions et programmes de la part des entreprises ou des organisations. Donc, on a la planification stratégique. On a l'entreprise qui dit le planning هو اللي كتابليكي هذاك البلانينغ ما كتابليكي سور بلاص يعني كيكون فيه واحد البروغرام واحد البروسيسوس كتمشي عليه لونتربريز باش كتوصل لواحد الهدف ديالها. وهاد البلانيفيكاسيون استراتيجيك كتكون يعني في واحد لورغانيزاسيون يعني كتكون منظمه كيكونوا فيها اهداف c'est-à-dire dans le but d'atteindre des objectifs fixes يعني خاص l'entreprise في هاد البلانيفيكاسيون استراتيجيك انها توصل لواحد الاهداف ديالها اللي هما فيكس et de choisir les options stratégiques adéquates afin de réaliser les finalités et la mission de l'entreprise. Donc l'entreprise كتختار واحد les options stratégiques. هنا ملي كندويو على les options stratégiques هما واحد الاليات اللي كتكون هنايا فيها اليه استراتيجيه كيكونوا كيتماشاو يعني مع دوك لي فيناليتي مع دوك الغايات اللي باغا توصل ليهم لونتربريز et la mission de l'entreprise. Donc وفي نفس الوقت هاد l'option stratégique خاصها تكون adaptée مع الميسيون دو لونتربريز. الميسيون دو لونتربريز هي ديك المهام ديال لونتربريز. مثلا لونتربريز كوميرسيال كتبيع وكتشري دونك خاص ندير لوبسيون استراتيجيك على التجاره على البيع والشراء. اوكي Après, vous avez les caractéristiques de la planification. يعني ملي كنبغي ندير واحد البلانيفيكاسيون donc je considère trois éléments. La durée يعني الوقت يعني لو بلان يعني هاد البلان استراتيجيك اللي غنخدم به غتكون عنده واحد الدوري. اوكي donc في هاد البلانيفيكاسيون c'est-à-dire le plan peut être conçu soit à court terme يعني يقدر يكون à court terme يعني غير في عام يعني هاد البلان استراتيجيك donc او à moyen terme يعني اللي يكون يعني متوسط حتى لعامين ولا à long terme من 5 سنين حتى ل 10 سنين. المهم في هاد الدوري هو لونتربريز خاص توصل للاهداف ديالها يعني كدير الاستراتيجي وكدير واحد الدوري واحد المده مهم في ديك المده خاص ديك الاستراتيجيه ديال لونتربريز توصل لها في الاخر. مثلا شي واحد عنده بروجي دار واحد لونتربريز donc stratégie ديالو ou bien la planification stratégique يعني من هنا لواحد 10 سنين مثلا بغا يوصل يبيع لي برودوي ديالو ل5 المليون ديال الكليان يكون عنده 5 المليون ديال الكليان فاكثر. دونك هذه كتدخل في البلانيفيكاسيون يعني واحد لوبجيكتيف خاص يوصلوا ليه. Donc le domaine, c'est-à-dire la planification peut s'appliquer uniquement à une fonction ou à l'ensemble de l'entreprise. هنا لو دومين يعني هاد البلانيفيكاسيون ستراتيجيك اين دومين غنتبازا عليه واش الكوميرس يعني المجال ديال التجاره ولا الفينانس او كوا. دونك هنا الدومين اللي غنركز عليه يعني في هاد البلانيفيكاسيون. اوكي دونك l'organisation, c'est-à-dire Nidam. La planification doit être organisée selon la taille et la structure de l'entreprise. يعني أنا ماشي عندي واحد l'entreprise طاي ديالها صغيرة عندها مثلا غير 100 ديال الخدامة ونمشي نجيب واحد البلان ولا ندير واحد البلانيفيكاسيون ديال شي شركة اللي كبيرة اللي عندها 20,000 يعني اوفريي 20,000 ديال الخدامة. لا خاص يمشي على حساب لا طاي ديال l'entreprise. Les étapes de la planification stratégique يعني المراحل ديال هاد la planification stratégique. Donc عندنا l'analyse SWOT au diagnostic stratégique. Donc vous avez la définition l'analyse SWOT strength weakness opportunity threat. donc هنايا القوة والفرص ونقاط الضعف
ونقاط القوة. Donc un outil d'analyse stratégique qui permet à l'entreprise de définir ses forces et ses faiblesses. يعني بهاد l'analyse SWOT دونك هاد l'entreprise كتقدر انها تعرف شنو هما لي بوين فور ديالها، يعني شنو هما القوة ديال هاد لونتربريز فين كاينة، وشنو هما لي فيبليس ديالها، وشنو هما الفرص اللي عندها، وشنو هما العراقيل او الصعوبات اللي كتلقاها، هما لي موناس. دونك هنايا l'entreprise كانت كتقسم يعني se diversifier de parties يعني interne و externe. يعني l'entreprise من الداخل كنقولوا لها à l'intérieur، من الخارج à l'extérieur. دونك ديما من الداخل ديال l'entreprise يعني كيكونوا des forces et des faiblesses. les forces يعني partie positive et faiblesse partie négative. هادو بالنسبة للintérieur de l'entreprise كيكونوا عندنا force et faiblesse. بوزيتيف شيء ايجابي، وهنا نيجاتيف شيء سلبي. اوكي دونك هنايا اكسترن هو خارج على لونتربريز. الاكسترن هو مثلا دي زوبورتونيتي بحال المارشي اكسيتيرا. نيجاتيف هنا عندنا لي موناس يعني المشاكل اللي تقدر تلقى هاد لونتربريز في الخارج. اون باس Après, vous avez l'analyse du potentiel. C'est l'évaluation des facteurs clés de succès. Donc, le facteur clé de succès correspond aux éléments stratégiques qu'une entreprise doit maîtriser pour avoir un avantage concurrentiel et surpasser la concurrence. Donc, بالنسبة لهاد l'analyse du potentiel دونك كندير واحد ليفالياسيون، كندير واحد التقويم ديال العوامل ديال النجاح. شنو هما العوامل النجاح اللي خاص ندير لهم واحد التقويم ونادابتيهم مع l'activité de l'entreprise pour atteindre leur objectif. Donc on a dit que le facteur clé de succès correspondant aux éléments stratégiques. يعني ديما داك السوكسي كيكون عنده علاقه بالاستراتيجيه اللي دايرها لونتربريز، يعني مع البلانينغ اللي دايره. qu'une entreprise doit maîtriser pour avoir un avantage concurrentiel. يعني هنا لونتربريز في هاد l'analyse du potentiel هو كما قلنا كدير واحد التقويم، كتدرس المارشي، كتدرس لي بوين فور ديالها، لي فيبليس، كتدرس عاوتاني لي بوين فور ديال الكونكورونس ديالها ولي فيبليس. ملي كتلقى واحد لي فيبليس كتستغلهم باش هي كيكون عندها واحد لافونتاج كونكورونسيال. هنا فين كيبان لافونتاج كونكورونسيال يعني واحد ايجابيه تنافسيه، ان لونتربريز كتكون عارفه الثغرات ديال الشركه الاخرى وكتستغلهم باش هي كتبقى تسورباسي لا كونكورونس، انها كتفوق على la concurrence. Donc, quelques exemples, vous avez quelques exemples des facteurs clés du succès. Par exemple, là, vous avez caractéristiques propres au produit. Donc, vous avez par exemple l'iPhone. كما كنعرفوا أن l'iPhone كيتفوق على بزاف ديال الشركات بحكم أنه عنده واحد البرودوي اللي واحد المارك اللي هوت كام، يعني الكاليتي فيها طالعة بزاف، سوا في التاكتيل سوا في système Apple كما كنعرفوا très sécurisé. الكاميرا ديال l'Apple. Donc هنايا Apple dispose d'un système d'exploitation innovant qui n'existe pas sur le marché. Donc Apple عندها واحد الحاجه، يعني عندها لانديبوندونس، عندها الاستقلاليه في السيستم ديالها، يعني ما غاداش مع الاندرويد، يعني عندها سيستم بوحدو. اوكي دونك هادشي هو اللي كيخليها انك تفوق على لي كونكورونس كاملين. دونك هنايا اكزامبل بوزيسيون دو لونتربريز سور لو مارشي. باغ اكزومبل ماروك تيليكوم، كنعرفوا ان ماروك تيليكوم يعني كتفوق على الويفيات الاخرين، كتفوق على بزاف يعني بلا دي اس ال. اوكي مازال دابا حاليا كلشي تقريبا ولا كيدخل الويفيات ديال انوي ديال اورانج، ولكن في الفيكس، يعني في الويفي الفيكس اللي كيكون في الدار لا دي اس ال مازال كتفوق عليهم، يعني عندها واحد الديبي اللي طالع. Après, vous avez la capacité de l'entreprise à valoriser son produit. Là, vous avez par exemple
كوكاكولا كيما كنعرفوا ان مناضة ديال كوكاكولا يعني كتفوق على كاع لي كونكورونس ديالها a consacré un budget publicitaire mondial en 2007 supérieur à 2 milliards de dollars. هنايا كوكاكولا دارت غير البيدجي ديالها يعني غير القيمة ديال الإشهار ديال 2 مليار ديال الدولار يعني واحد الرقم خيالي اللي كندوي على 2 مليار ديال الدولار يعني بالعملة الأجنبية يعني بحال قلنا 2000 مليار مغربية بحال قلنا 2000 مليار سنتيم مغربية هذا هو 2 مليار دو دولار يعني إلا جينا نصرفوها المغرب يعني الدرهم ولا الدرهم ولا السنتيم دونك تجينا واحد 2000 مليار سنتيم مغربية. Donc, exemple, qualité de la relation entre l'entreprise et l'acheteur. SFR, donc SFR هذا واحد l'opérateur فرنسا دونك بحال اتصالات هنا في المغرب دونك هذا واحد لوبيراتور كنعرفوا ان اس في ار يعني متفوق تما في فرنسا على كاع لي كونكورونس ديالو علاش كيدير واحد لي بروموسيون اللي هما يعني اللي هما عندهم واحد سسبانس واحد الموتيفاسيون واحد لي زافونتاج بور لي كليون دونك هنا فاش كيخليو واحد الريلاسيون فورت افيك سي كليون يعني كتبقى عندهم لي كليان تشبت بهاد اس في ار دونك هادشي كامل كيدخل في l'analyse du potentiel et là comme déjà j'ai dit c'est la caractéristique propre au produit donc اللي كنشوفوا كندويو على لي caractéristiques propre au produit يعني كل برودوي باش كيتميز اوكي كما لاحظتوا معايا هنا عندكم دي برودوي اللي كتشوفوا انهم واحد لي مارك وعندهم واحد لي بار دو مارشي اللي كبيره بزاف بحال ماروك تيليكوم يعني غير باش تانستالات ماروك تيليكوم في المغرب راه تقريبا كلفاتها في الاول يعني في البدايه ديالها غير في الانستالاسيون ديال الريزو ديالها بوحدها تقريبا واحد تقريبا 1500 مليار سنتيم مغربيه يعني غير في لي انستالاسيون ديال لي بوست ريزو اكسيتيرا اما دابا راه بزاف ديال لي بوست دايرين دخلوا دي تكنيك جداد دونك راه واصله حتى ل 15 الف مليار سنتيم مغربيه دونك يعني هما راه اتصالات المغرب راه قدام donc là vous avez l'analyse concurrentielle ملي كندوي على l'analyse concurrentielle هو كندير واحد التحليل للمنافسين ديالي يعني كنشوف نقاط القوه ديالهم نقاط الضعف اكسيتيرا دونك لي 5 فورس دو بورتر دونك هنا كنشوف هنا بورتر دونك كيقول لي كاينين واحد لي 5 فورس دونك ملي غنتعرفوا عليهم donc l'objectif de cette matrice est d'analyser l'environnement concurrentiel يعني بورتر كيعطيني واحد الطريقه باش كندير واحد لاناليز ديال السوق ولا كندير لاناليز ديال ديك البيئه اللي انا فيها يعني كنشوف يعني لونفيرونمون يعني اللي انايا عندي فيه الشركه يعني faire face à mes concurrents يعني لي كونكورونس ديالي كنعرف يعني من هاد لاناليز ديال بورتر كنعرف ان لي كونكورونس ديالي مثلا ها فاش كيتفوقوا ها مثلا الهفوات اللي عندهم ها الضعف اللي عندهم وانا داكشي كنستغلو يعني كيوليو دي بوين كلي بور موا يعني كيوليو دي بوين دو فورس اللي كنستغلهم باش كنقدر انني نديباسي لا كونكورونس باش كنقدر نتفوق عليهم Donc, de l'entreprise avant d'anticiper les évolutions qui mettraient ses avantages compétitifs en danger d'orienter ses choix en matière d'investissement et d'innovation. Donc, مثلا أنا عرفت درت واحد الدراسة ولقيت أنا ديك الشركة ما عندهاش لينوفاسيون ما عندهاش التطور دونك كنمشي كنجيب دي ماشين وكنفورمي لي سالاريي ديالي باش كيوليو يخدموا لي بدي ماشين جداد وكندخل دي برودوي اللي هما مثلا 8e جينيراسيون يعني جينيراسيون جديده 5e جينيراسيون يعني
هنا كنولي كنديباسي كونكورونس كنتفوق عليهم غير بالانوفاسيون يعني بالاختراع